عارفين اللحظة اللي بتحسوا فيها إن الدنيا زحمة والناس كتير حواليكم فتتمنوا لو عندكم جناحات تطيروا بيها وتفكوا من الزحمة؟ تقريبا ده بالظبط اللي حصل مع الحشرات في الفترة الكربونية. في الفترة دي كانت الأرض مليانة بالغابات الضخمة والمستنقعات الواسعة، والأهم المنافسة الشرسة على البقاء. وفي وسط الصراع ده الحشرات قررت إنها تاخد خطوة لقدام، أو بتعبير أدق لفوق. الحشرات الطايرة الأولى زي الميجارونورا جد النحل الحالي واللي كان بحجم نورس متوسط كانت من أوائل الكائنات اللي قدرت تستغل الميزة الخارقة دي. بس الأجنحة دي ظهرت إزاي أصلاً؟ في نظريتين كبار حاولوا يفسروا الموضوع. نظرية الزوائد الجانبية البارانوتال هايبوثيسيس، والفكرة هنا إن الأجنحة أصلاً كانت زوائد جانبية صغيرة على جسم الحشرة، ومع الوقت اتحولت لأجنحة حقيقية بسبب الحاجة للتوازن ونط المسافات أطول. وفي نظرية الخياشيم المعدلة الجيل ثيوري، في علماء بيعتقدوا إن الأجنحة في الأصل كانت خياشيم خارجية عند يرقات الحشرات المائية، وبعد ملايين السنين اتحولت لأدوات طيران. يعني الموضوع بدأ تحت المية قبل ما يطلع في السماء. بس هل الطيران كان فعلا الميزة النهائية اللي خلت الحشرات تسيطر على العالم؟ مش بالضرورة، لأن في آراء تانية بتقول إن الحشرات الطايرة مش أول حد يطير. في علماء بيعتقدوا إن الكائنات الطايرة الأولى كانت نوع من القشريات البحرية الصغيرة اللي قدرت تطور أجنحة قبل الحشرات بكتير.